مرحبا بكم في حصة جديدة. بعد ما شفنا مع بعض في الحصص اللي فاتت ديزيكليبر غليسيميك وعلاجات مرض السكري، اليوم راح نطرقوا موضوع جديد، مضاعفات مرض السكري. بروفيسور عزوز مرحبا بك مرة أخرى ونشكرك على الحضور تاعك معنا. بروفيسور، تقدر تقول لنا على مضاعفات مرض السكري وش هما؟ أهلا بك. نعم أخي المريض، نعرفوا بلي مرض السكر هو ارتفاع في نسبة السكر في الدم، يعني سي لوغمونطاسيون دو لا غليسيمي، وهذا بشكل مزمن، يعني السكر تاعنا يكون طالع وهذا يعني على طول. ونعرفوا بلي كي يكون السكر تاعنا يعني طالع مش دون لي زوبجيكتيف فيكسي مع الميدسان، يعني نحنا نقولوا نسبة السكر تاعنا في الدم لازم تكون ما بين أقل من جرام و20 يعني قبل ما ناكلو، وتكون باغ اكزومبل أقل من جرام و80 بعد الأكل. ونعرفوا بلي كي يكون السكر تاعنا طالع هذا يؤدي إلى مضاعفات، مش معناتها يعني لي كومبليكاسيون اللي نسموهم لي كومبليكاسيون دو ديابيت. لازم تعرفوا بلي كاين مضاعفات حاده لي كومبليكاسيون ايغو، هذوما يعني نسبه السكر في الدم اللي تطلع بصفه يعني حاده، يعني يقدر يكون السكر تاعكم مليح و يعني سوبيتمون تم يكون تقدر يكون عندكم انفكسيون، تقدر يكون عندكم ان غريب، يقدر يكون عندكم الكورونا فيروس، وهذه هما سي دي سيركونستانس، حالات اللي يقدر يطلع السكر تاعكم. هذه نسميوها مضاعفات حاده لي كومبليكاسيون ايغو. وكي يكون السكر تاعنا طالع وهذا على طول، يعني عام كامل وانتم عندكم واش باغ اكزومبل ليموغلوبين غليكي وهي طالعه بزاف، هذا السكر اللي راه طالع يقدر يأثر سلبيا على الصحه تاعكم. ما هي المضاعفات المزمنه؟ كيل سون لي كومبليكاسيون كرونيك دو ديابيت سكري؟ نقدروا نقسموهم اون دو بارتي، يعني هناك يعني زوج انواع تاع المضاعفات المزمنه. هناك مضاعفات لي يعني qui touche, il y a des complications qui touchent les petites artères et des complications qui touchent des artères un peu plus épaisses. يعني مضاعفات اللي تقدر يعني elle touche العروق صغار بزاف كيما العينين، كيما الكلاوي، كيما الاعصاب، ومضاعفات يعني كي توش العروق اللي un peu plus grande كيما لو كور. Un diabétique عنده un risque plus grand qu'un non diabétique par exemple d'avoir une insuffisance cardiaque. Donc لازم اخي المريض تعرف بلي ان بون ايكيليبر دو لا غليسيمي ديالك، يعني كي تسقم السكر تاعك وهذا جوستومون بشكل مزمن على طول، تقدر يعني تفادي من هذا المضاعفات. دونك ان بون ايكيليبر غليسيميك peut éviter mais au moins retarder les complications chroniques du diabète. على بها نقولوا توجور للمريض لازم يتسقم السكر تاعك. صح تقدر يقول لي المريض يا طبيبه انا كان عندي السكر تاعي 2 غرام و 50 بصح ما راني حاسه والو وما عندي والو. صح سور بلاص تقدر ما تحس بوالو، السكر تاعك 2 غرام 3 غرام مي افكتيفمون تحس روحك تري بيان. لكن فوزيو العينين تاعك الكلاوي تاعك هذوما يكون تحسوا بصح ما تقدرش انت تعرف. دونك لازم تعرف باللي من كل خطره كي يكون السكر تاعك طالع في الدم، هذا لو كور تاعك الجسم تاعك راح يشفى، راح يتاثر، ويعني شهر من بعد شهر من بعد شهر وعام من بعد عام، هذوما يعني لا سوفرونس هذا تاع لي فيسير تاعك تاع لي زيو تاعك تاع الكلاوي تاعك تاع الاعصاب تاع القلب تاعك راح تحسلو. و باغ اكزومبل يقدر تكون عندك نسبه يعني لا بيس دو لاكويتي فيزوال، تولي ما تشوفش مليح، تولي الكلاوي تاعك رايحين يتاثروا وما يخدموش الخدمه تاعهم. دونك لازم تعرف اخي المريض باللي كي تسقم سكر مليح تقدر تجانب هذوما المضاعفات. وكيفاش تقدر تسقم السكر تاعك مليح؟ نتايا دائما مع الكونتاكت، vous êtes toujours en contact avec votre médecin، والطبيب تاعك كان فاهم لك
شحال نسبة السكر تاعك يكون عندك، وكنا هضرنا في الحصة يعني اللي فاتت شحال كيفاش تسقم السكر تاعك، كيفاش يعني vous allez prendre votre traitement et comment justement respecter. كان فهم لك الطبيب تاعك شحال لازم يكون عندك السكر، لازم يكون عندك السكر قبل تاكل ما تاكل هاك، وقبل قبل الاكل هاك، وبعد الاكل هاك. وكي يكون السكر تاعك مليح تعرف باللي ليموغلوبين غليكي هذيك اللي كانت معدل كما تقولوا نتوما يعني سي ليموغلوبين غليكي. دوكا على بالي بلي كل مريض تو الموند سي سكو سي ليموغلوبين غليكي سي ابري لا مويenne دي غليسيمي دي 3 derniers mois. et tant que l'hémoglobine glyquée n'est pas dans la cible يعني راهي طالعه بارابور واش تفهمت مع الطبيب تاعك، tant qu'elle est élevée, tant qu'elle vous justement ça veut dire qu'elle témoigne d'un déséquilibre glycémique chronique, ça veut dire que vous devez faire encore un effort pour équilibrer votre diabète. toujours l'objectif يعني ما هو الهدف تاعنا كي نداويو مرضى السكر تاعنا pour éviter المضاعفات الحاده et pour éviter surtout المضاعفات المزمنه. باسكو مالوروزمون انت اليوم كي يطلع لك السكر تاعك تقدر تقول لي نو انا طلع لي السكر تاعي بصح ما بيا والو. كيما قلت لكم ديجا مي جو في انسيستي انكور لا دوسو باسكو لي كومبليكاسيون يعني المضاعفات المزمنه عند مرض الديابيتيك المرضى تاع الداء السكري ما يحس لهمش. ودونك il voit pas vraiment l'intérêt parce que le but il ne le voit pas. يقول لك كيفاش انا ما عندي والو. et donc on a du mal à sensibiliser le patient en lui disant que tout ce que vous faites كل ما دير باش تسقم السكر تاعك c'est un investissement à long terme. دوكا تسقم السكر تاعك باش dans 5 ans dans 10 ans عينيك ما يتنضروش، الكلاوي تاعك ما يتنضروش. donc il faut toujours investir. لازم toujours تعملوا تخدموا pour un seul but لهدف واحد نسقم السكر تاعي باه ما يكونش عندي مضاعفات. الو مضاعفات في اقرب وقت هي مضاعفات حاده نعاود نقول، وفي ابعد وقت مضاعفات مزمنه. يعطيك الصحه بروفيسور على هذه المعلومات، نشكرك كثيرا. شكرا. الو دوكا نهضر لكم تقدروا تقولوا لي كيفاش ان باسيون ديابيتيك يعني واحد اللي عنده داء السكري شحال المخطرات لازم يجوز على عينيه، كيفاه اسكو هو يطلب له الطبيب تاعو. الو دوكا سورتينمون سمعتوا واش معناتها يعني التربيه العلاجيه، واش معناتها المريض لو باسيون ديابيتيك بارتيسيب ا سا بريز ان شارج. لازم نتوما تعرفوا يعني اخواني المرضى باللي كي يكون يعني السكر تاعكم مسقم، كي يكون سي الديبي دو ديابيت، نقدروا نقولوا باللي كل عام شاك اني كل عام لازم تجوزوا على عينيكم، لازم تجوزوا على الكلاوي تاعكم، على القلب، لازم تشفاو لهم. الو عندكم العين القلب والكلاوي هذوما كل عام لازم يكون عندكم ان بيلون، سي ان بيلون دو سونتي. لكن لازم نقول لكم باللي ولا باغ اكزومبل جوزتوا على عينيكم و il y a malheureusement un problème، قال لكم باللي عينيكم راهم قاسين، اسمو لا تقدروا ما تسناوش عام باش تعاودوا هذا البيلون. بالك الطبيب تاعكم يقول لكم نو دون 3 mois لازم لي ان اوتر بيلون. دونك لازم تفهموا لو مينيموم سي اون فوا باغ اني، لكن تقدروا بالك نتوما vous serez obligé تعاودوا. هذه اولا، هذه حاجه واحده. ثانيا لازم تعرفوا باللي la rythmicité. Déjà, vous êtes en contact permanent avec votre médecin. Chaque 3 mois, le patient doit visiter son médecin. لازم تروحوا la consultation كل 3 شهور. والطبيب تاعكم يجوز لكم يدير لكم ان اكزامان كلينيك، يراقبكم رجليكم، راح نشوفوها في حصه واحده اخرى، راح يشوفكم باغ اكزومبل واش وين راكم ديروا الانسولين، راح يشوف لكم يعني لا نيوروباثي الاعصاب تاعكم. دونك هذه la rythmicité des bilans elle va être définie. نتوما اللي رايحين تتفاهموا على حساب لي بيلون ديجا ديالكم، تتفاهموا مع الميدسان تاعكم ما هي يعني الاوقات اللي لازم ديروا فيهم لي بيلون. لا بصح لازم نعاود نقولها، لازم يعني تشفوا على هذه الحاجه. ما هي quel est le bilan à faire? C'est les yeux, le cœur, le rein et les pieds.
Ça, c'est indéniable. Même si le médecin تاعكم نسى ما هضرلكمش عليها ولا il a prévu par exemple dans sa tête c'est chaque année, mais vous il arrive qu'il oublie, il est normal, mais vous devez le rappeler. شحال من خطره يقول لي المريض طبيبه on est au mois de janvier, je pense que ça fait une année qu'on a fait le bilan et là c'est extraordinaire parce que le patient participe à sa prise en charge, et c'est ça le but. هذه هي يعني الهدف الأساسي في التربية العلاجية. Merci professeur. في الحلقة القادمة راح يكون موضوعنا هو قدم سكري، لو بيي ديابيتيك. كونوا معنا.